إن من أعظم ما يثبت الإنسان في زمن الفتن هو القرآن العظيم. هذا القرآن الذي أنزل الله فيه من القصص والآيات والعبر ما يثبت الإنسان في زمن الفتن. ولهذا ذكر الله جل نبيه وهو خاتم الأنبياء والنبي عليه الصلاة والسلام أفضل الرسل عليه الصلاة والسلام، يقول الله له: كذلك نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. ولهذا ثم أمره الله عز وجل أن يتمسك بهذا القرآن وأن يعمل به، ثم أرشد إلى أمته أن يتمسكوا، فاستمسك، ولم يقل امسك، فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك أي شرف لك ولقومك وسوف تسألون. هذا القرآن الذي إذا قرأته وعشت في قصص أناس كانوا قبلنا عاشوا، ربما كان رجلا صالحا ثم انسلخ من الدين، واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها، ثم يقص الله عليك قصص الأنبياء والرسل الأمم كيف أهلكهم، فمنهم من أغرقنا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فالقرآن بحد ذاته يثبتك في هذه الزمن. والفتن ربما تكون في عامة وربما تكون في الرجل بين أهله وأولاده، كل ذلك القرآن يثبتك عندها. وأعظم من ذلك أن تعمل بما في القرآن، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولا هديناهم صراطا مستقيما. تمسك بالقرآن تجد الخير، تمسك به تجد انشراح الصدر.